لازم لها برنامج خاص، لازم commission، لازم عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية ولد سكيكدة، لازم لجنة، لازم لها غلاف مالي تاع دولة. تراكمات تاع 30 سنة غابت لهم قبل ما يبداو 25 سنة، هذه كنت تحلوها. على بالك لو تنحى الاختلاف المروري. شو التاكسيات فيها؟ نحيو العزلة، روح شوف. شو الطوموبيل فيها ديو، صور صور التاكسيات فيها ديو. كارثة كارثة. شفتي الولاية اللي فيها السوناطراك، اللي فيها la zone industrielle، شفتي سكيكدة تساهلات. كارثة بيئية. شفتيوها ناكلوا في لحم بعضنا، نعسوا في بعضنا. هذا طلع. والله جميع اللي يقول لك يختار راسي تجي في راسه، تسمى ماشيين بالشعار يسلم راسي، ها يسلم راسي وانت في السيكو عايش، ها سي خصوصية تاع الناس تهضروا عليهم. ها شوف علاه بقى غير ال code l'assainissement خدمتوها، ياك تخدمت l'assainissement.